تبقى انت قاعد تهري وتنكت وجاي على نفسك واعصابك وحياتك وصحتك وكل حاجة عشان توصل لهدف معين او توصل لحاجة معينة، وتلاقي واحد طلع لك بعد كل ده خلاص انت وصلت بقى، انت فرحان، انت مبسوط، عملت نجاح، حققت حاجة، يعني اثبتت لنفسك على الاقل. مش لازم تكون بتثبت لحد، يعني انت بتبقى قدام نفسك بتتحدى نفسك انك تقدر تعمل حاجة الطبيعي انك ما تعرفش تعملها. وتلاقي واحد طلع لك من العدم يقول لك لو كانت كده كانت تبقى احلى. يا عم انت مالك، انت ايه مش قصتك خالص، يعني انت حتى مش مستفيد من اللي انا بعمله، انت بس شفتني كده مبسوط ليه؟ لا ما تنبسطش، انت ما تنبسطش، خد عندك، ما انت مش حلو. تمام. كملوا يا جماعه، اعملوا اللي انتوا عايزينه بالشكل اللي انتوا عايزينه، ما دام مش غلط ماشي، لان في برضه حدود ولينا كلام بعد كده في الحدود دي، بس هكملوا ما يهمكوش. يلا.